في حدث فريد تشهد صحراء الجزائر الآن ظاهرة انهمار مطري نادر الحدوث. السماء تبدو مشحونة بطبقات كثيفة من الغيوم، كما لو كانت نهر عظيم يطير في الهواء. أمواجه تتلاطم بفعل الرياح القوية، ثم تسقط مياهه بشكل فجائي في مشهد مهيب. إنها يا سادة ظاهرة الودق أو قنبلة المطر التي تعاود ضرب صحراء الجزائر من جديد في مشهد عجيب لم تراه من قبل. مرحبا بكم وكل التحية لحضراتكم. في اللغة، الودق بفتح الواو وسكون الدال هو تفريغ الماء من السحاب وانهمار كتلة واحدة. أورد صاحب المعجم الجامع للمعاني: ودق المطر سقط ونزل، ودقت السماء أمطرت، ودق إليه قرب ودنا منه. وعلميا تتشكل ظاهرة الودق نتيجة اندفاع تيارات هوائية قوية صاعدة داخل السحب الرعدية تحمل الماء إلى أعلى السحابة الكثيفة، وعندما يبرد هذا التيار المندفع ينهار وتسقط المياه بشكل عمودي. وفي الوضع الطبيعي يكون توزيع الشحنات الكهربائية داخل السحب منفرد وغير متكاثف، ولكن بسبب تأثير بعض قوى التجاذب تتراكم السحب المختلفة، مما يؤدي إلى تنافر الشحنات الكهربائية الموجودة في السحب. ومع استمرار تكاثف الشحنات يحدث انفصال لها إلى موجبة وسالبة، ويتزايد فرط الجهد بين طرفي السحابة الموجبة والسالبة، ومن ثم تحدث عمليات تفريغ كهربائي واسعة النطاق تفضي إلى موجة من البروق والرعود المصحوبة بأصوات الصواعق التي تتزامن مع النزول الهادر للودق. ويتوافق التفسير العلمي الحديث لظاهرة الودق والمعتمد بالأساس على معطيات بحثية دقيقة مدعومة بتقنيات الرصد والاستشعار عن بعد، مع السبق القرآني الكريم بأكثر من 1400 سنة خلت. ومن المنظور الجغرافي تحتل الصحراء الجزائرية مساحة شاسعة تتجاوز 84% من المساحة الإجمالية للجمهورية الجزائرية، وهي الجزء الأهم من الصحراء الإفريقية الكبرى، ثاني أكبر صحاري العالم من حيث المساحة، والتي تتسم بتنوع عجيب وفريد في ظواهرها الطبيعية. ففي شمالها الشرقي منخفض يتدنى إلى ما تحت مستوى سطح البحر تتجمع فيه أهم الواحات، ثم منطقة الكثبان الرملية التي يتراوح ارتفاعها ما بين 200 و500 متر في العرق الشرقي الكبير والعرق الغربي، ثم منطقة الهضاب في تادمت، وأخيرا منطقة الجبال في التاصيل ناجر بالجنوب الشرقي التي تحتضن قمة تهيت بارتفاع يصل إلى نحو 2918 مترا. وقد شهدت المنطقة نشوء حضارة أذهلت العالم ما زالت أطلالها بادية للعيان حتى الآن، خاصة في مدينة سيفار. وفي أقصى الركن الجنوبي الشرقي بولاية تمنراست تبدو في الأفق قمة الهكار. إنها صحراء فريدة وعجيبة حقا، تعرضت في العصور القديمة لانقلاب مناخي حولها من مروج وأنهار إلى رمال صاخبة تذروها الرياح على مدار الساعة. ويبدو أن الظواهر المناخية التي صارت ضيفا على الصحراء والمتمثلة في الهطول المطري الغزير وظاهرة الودق الفريدة بشارة خير لعودة صحراء الجزائر إلى سيرتها الأولى، حيث بدأت الحياة تعود للبحيرات الجافة، وظهرت نباتات وأشجار في مناطق كانت إلى وقت قريب قاحلة، وأصبحت السفوح والمرتفعات
تغطى بالثلوج خلال فصل الشتاء. وبحسب ما ورد في تقرير علمي أمريكي حديث استند إلى معطيات أقمار الأرصاد والطقس التي تجوب الغلاف الجوي على مدار الساعة، ونشرت مقتطفات منه في صحيفة واشنطن بوست، فإن ما تعرضت له صحراء الجزائر من انهمار مطري غير مسبوق فاق المعدل الطبيعي بنسبة تجاوزت 500%، إنما يرجع بالأساس إلى تغيرات أو بالأحرى انقلابات مناخية غير معتادة في الغلاف الجوي أفضت إلى تعديل في أنماط الطقس وفقا لما أورده النموذج الأمريكي للطقس GFS. ويزيد من كم الهطول المطري اندفاع تيارات الحمل في منطقة التقارب بين المدارين، وهي حزام من الرياح والعواصف الرعدية التي تنتقل عادة من الشرق إلى الغرب عبر وسط إفريقيا. ولكن يبدو أن بوصلة هذا الحزام بدأت تتحرك على غير العادة نحو الشمال، ومن ثم جلبت معها العواصف والرعود والبروق والأمطار الغزيرة إلى مناطق الصحراء الجزائرية التي لم تكن تشهد من قبل مثل هذه الظروف المناخية. وساعد في ذلك أيضا التراجع الفجائي في نشاط الأعاصير بالمحيط الأطلسي خلال الفترة الأخيرة. إن تحرك الموجات المدارية نحو الشمال يحدث أمرا عجيبا، حيث يلتقطها الهواء الصحراوي الجاف ويجبره على الانهيار أو بالأحرى الانهمار، مما يدفع بنزول الودق كما لو كان قنبلة مطر. يقول آدم ليتشيو مطارد الأعاصير الأمريكي الشهير إن الحدث هو تحول غريب لم تشهده الصحراء الكبرى منذ نحو 1.4 مليون سنة خلت، مع الإشارة إلى أننا انفردنا منذ 2 تقريبا بفيديو حصري على هذه القناة يرصد الظاهرة الودقية الغامضة يمكن الرجوع إليه. والسؤال الذي يطرح نفسه: وماذا يعني ظهور الودق في صحراء الجزائر؟ إنه يا سادة بشارة على بدايات التحول الكبير في الصحراء الجزائرية كما سبق الإشارة إلى ذلك، ويمكن مشاهدة ذلك على أرض الواقع في الغطاء النباتي الذي اتسعت مساحته على تخوم واحات النخيل، وكذا ظهور غابات من أشجار الصنوبر والصدر التي صارت تأوي حيوانات كانت إلى وقت قريب مهددة بالانقراض، مثل ابن آوي الذهبي والضبع المخطط والزردي وغيرها من الحيوانات النادرة في صحراء الجزائر، والتي سبق أن تحدثنا عنها في فيديوهات سابقة على قناتنا. أضف إلى ذلك التحولات التي طرأت على وديان ظلت جافة لقرون طويلة وأصبحت المياه تجري فيها الآن نتيجة امتلاء بعض البحيرات، كما هو الحال في سبخة المالح وبحيرة تيمومون التي امتلأت فجأة ولم يكن لها وجود من قبل بالجنوب الجزائري.